تعالى اقول لك على اهم 6 حاجات مهم تعرفهم قبل ما تشتري باب او شباك ألموتال. اول حاجه نوع القطاع، وقبل ما اقول لك القطاعات المتاحه محتاج الاول تعرف الألموتال بيتكون من ايه. الألموتال عباره عن خليط من المعادن بيتكون وبيتشكل في هيئه سبيكه. السبيكه دي بتتكون من ألمونيوم وميتال حديد، عشان كده بيسموه ألموتال. والسبيكه دي بقى بيتصنع منها كل القطاعات المختلفه. اول قطاع منهم اسمه السعد، وده اقلهم جوده وانصحك ما تشتريهوش. بعد كده عندك البي اس الصغير والبي اس الكبير، واخر حاجه الجامبو. اولك يبقى البي اس الصغير، عايز تفخم على نفسك شويه يبقى تروح للبي اس الكبير، عايز تروق على نفسك قوي يبقى الجامبو اختيار ممتاز. وهشرح لك قدام الفروق الجوهريه بين كل قطاع والتاني. في نوع تاني بقى اسمه التانجو، وده كقطاع قريب جدا من الجامبو، وبرده هشرح لك قدام بيتكون من ايه. لو عايز بقى تعلى اكتر من كده عندك قطاع اسمه فالفي وقطاع تاني اسمه فولكانو. وانا مش محتاج اقول لك ان كل ما حجم الشباك او الباب يكبر محتاج تطلع للقطاعات الانضف والاحسن. يعني غير مقبول تماما انك تعمل ضرفه باب معديه المتر في ارتفاع 2.57 من قطاع البي اس الصغير مثلا، لا ساعتها هنشتغل بالبي اس الكبير او الجامب. طيب لو ارتفاع الباب زاد قوي ووصل معايا ل 5 أو 6 متر، ساعتها مفيش غير الفالفي او الفولكانو، لان الاكسسوارات بتاعتهم هي اللي تقدر تشيل وزن الضرف. المره الجايه بقى هنتكلم عن بقيه النقط المهمه زي نوع الشباك ونوع الزجاج المستخدم وكمان السلك والدهانات والاكسسوارات. انا محمود مختار وده كان فيديو النهارده. سلام.